ولا بحمام كي تعرفه أو شنتي بيت سنتنا نتحصلنا سيرو إن لو دي خونو شمع خمالتي ولا شنتي بيت كتقمص سيرو إن دلو خونو بموبايل كن كم يجير كن تفلتو أخم تخلا فيديو حيزل كلمة إيه مالتي بروح ولا على تعم بها لمثل اللقيو ولا ولخونه من دق نجر اللقيو بدحر مستيات كجورو يخلاين عبوز حبوتات كجورو يخلاين مالتي مجمع حواتي معريت أنا هنجبرنينا كنوردينا أبليكيشن مالتيو أبليكيشن كاميرا على دو يلي أو لنا يجزا لريلنا أبليكيشن ينخ نورد مالتيو مجمرة لو زي سلام نا يوتيوب channel تخاتلتي كمل لهم كم يتخونوا زابر مسكن أنا بدعم سلامية مسخم زلخو يرد حفتخمية نزا يوتيوب channel حدش تداها لكم قاعد احنا مزخم اللي ناولكم بإذا نيدو الملكت سبسكرايب نعقوركم بيت السبي كل مالتي بروخاتي أنا خاخذ لجزء أخذكم كزناقعكم يخليو طعمكم يخليو كنت أخذكم تطبق نجاري لولكو عارف لخونو فيديو تات لأخذكم كطعمو يوم لولكو حيزة من تأيك حمقي مالتي بروخاتي أخذكم كا سبسكرايب نعقوركم بيت السبي كل مالتي بروخاتي سبسكرايب مدوار من نجار تقول يا خونتي جزء توصلكمون يا خونتي تدكمكمون يا خونتي مالتي بروخاتي سلازي سبسكرايب نعقوركم بيت السبي كل سبسكرايب غيركم بيت السبي زخونكم دما كل جزء هنا تزخون استعيدكم سلت تحفل لي أزي يلمسكنكم إجزابير يخبرد لي بطعمي يلمسكنكم إجزابير يخبرد لي بطعمي الفوتيكم مالتي بروخاتي حدش تزخونكم دما خمزلولكم بزان يدو الملكة سبسكرايب نقولكم بيت السوي يكون مالتي بروخاتي لو ما عندكوا أزمان نقرني عتني عبسي لي إني خبت لي أفنجاي عبسي لي إني أخوي الصحيين لقالا دمتين اشتي تغيركم كوني خاليو كم زي لابس على عيسى سلسلة صراحة لكم فيديو يكرتانا والكي بروخاتي أنا لما عندي حزلكم مسألة له فيديو دما بقدم لي الصراحة هو أبجزا كاميرا كل سلة الخيل أبت الصراحة الجزا تتأنك يمكن الصراحة يجبك أبت الصراحة لو دعرب حقوق لخون خاميرا كنت أنا حسلا الخيل تصرحوا نجر كنت أنك يجبك فليت أنا هنصرح يجبنا ويكا خاميرا خمدة تفليت كلا نورمال إنه بزحلف بزعبة كاميرا سريحة رأيي مالتي وفيديو سلازي أفتي كومنت دما كمي جيرنا بموبايل جيرنا كاميرا لودي اللي أو نسرح الجزا خمي جيرنا خنفوتو نخيل عرقينا فيديو سرح لنا يلكنا نخلنا مزحتي خنحطتات مالتي بروخا مزحتي خنحطتات كمي جيرنا هنا بموبايل كاميرا لودي اللي كنفوتو نخيل بيزا خي سرح لنا فيديو يلكنا نخل مالتي بروخاتي نسخات كنا خبيركن كم تستعيد تواني كومنت تصحفوا لي كلكم ودكم قالكم مالتي أنا لخالكو أنا لفولتو نحدا خوينو أنا عقمي لفولتو لأخذكم لتأكم تداكو خوينو سخاتكم كم تخبيركم تصحفوا لي لهم أنا وانا خبيرة فيديو كسرح لكم جدني مالتي قديت هايو سلازي بروخاتي بتليزي لدك أنستيو أو عد عرب لنا عبد عرب كون كاسي سرح خاورا سرح سكمت نجاري لي بلاكا ترديكن بقى خاميرات ليسي كم زي تساق نجاري خمالتي مهلا وتفديته ولا حنتي عند حد يهل ده يخون قليل كات شمعها لما انتي عبد عرب نحنا كاب سرحنا وصاي ولا حنتي نقورو نجار يبناي أمونات لخن كون يجبنا أمونات كن كون يجبنا لما تاي دا عربي يخون دا حبشة يخون أما لما يخون أمانم أمون كتكون لبع الخايب أمنت لبع الخايب ترديكن جن أمنت لبع الخايب تصفف كونكا أمنت هاليكا تسرح خلقة جزابيري فوتو سولي فوتو مس عرب كون مس حبشة كون مس مانم كون أمون كونكا تسرح دخام كطرح نايوع الخا خطكم تبوعي مالتي جن سلان سرق لن ويسلا خالي نجر حما نجر نجبر ليكونا جن كا كاميرا سيلدو كم زيرو إن اللودو اللوهين بزحات عرب جن كا اللوهين بزحات ترجع مع عرب مالتي ولا بحمام كي تعرفه أو شنتي بيت سنتنا نتحصلنا سيرو إن اللودو يخونو شمع مالتي ولا شنتي بيت كتقمص سيرو إن دلو يخونو يرو إنه ده اللو سلاتبل بتعمي خات الشمع مالتي الشمع خبك يرو إنه دلو قليل كاس بتلي شاور كتوصل قال خلخا عب كلاس كاختون كلخا تركس كلخا كم دلاي كخون كاسي فتحي الكاس أي تسرحي مالتي أنا اللي عليه سخف كفيل لأن مالت كاميرا للو لي ولو كاميرا مهلا وندحد عفلت خا من تايني وندحد عريخة بقريخة خا عربات ندحد كاميرا للو مدعرب دعموتات كندحد هالي وكتفرحها يبلي خني ولا حنت لا فرحنا قري يولي ولا حنت نحناسي أمونات كوينا نسرح لنا دقن كل وقت عندنا يبلناي ناعلتن توهال الخونه نجر كنا خلنا يبلناي بي منم نجر لفرح يخوني كتفرح يجبأكني كتفرحوني بالخني مالتي بخاتي كم حد كومنت خنا بيويو إياه مالت كاميرا لو أنس بتعمية الفرح كاميرا سلل لو قلع سلل الحز يلكن يخن مالتي
ቆልዑት ዳማትክን ክትወቅዓ ይብልካ ቀዳማይ ቆልዑት ትሕዛ ኣሕዋተይ ቆልዑተን ክትነኽኣለን ኣይግበአክን ቆልዑተን ከይትነኽኣለን ማለት እዩ ንምንታይ ሰበብ እዩ ለለዎ ስለዚ ቆልዑተን ኣይትንከኣለን እምነት ጌርና ንስርሐለን በይ ካልእ ምንም ነገር ለፍርሕ ይኾነ እና ማለት ኣሕዋተይ ማዕረይ ብሕቶኸን መሰረት ናይ መብዛሕትኸን ኮሜንት እንቢበ ቪድዮ ስርሕልና ከመይ ጌርና ኢና ካሜራ ኣሎ ዶ የለይ ብሞባይልና ጌርና ክንፈልጦ ንኽእል ኢልክና ንኽን ማለት እዩ ሎማዓንቲ ከዓ ብሕቶኸን መሰረት ብሞባይልክን ከመይ ጌርክን ክትፈልጦ ከም ትኽእላ ቪድዮ ሒዘልክን መፅየ ማለት እዩ ብሩኻተይ እዛ ቪድዮ እስካብ መጨረሻ ረኣያ ይኽን በደንብ ጌርክን ተረዳእ ይኽን በደንብ ጌርክን ተረዲእክን ከዓ ኣብ ሞባይልክን ኣረጋግፃ ይኽን ማለት እዩ ብሩኻተይ እቲ ካሜራታት ወላ ብዕንበባ ኣብ ጣውላ ልቕመጥ ዕንበባ ገለ ምሸሎ ኣብ ጣውላ ነገር ኣብ ተስሪሕ አልመስል ናይ ባዕልተን ኣብ ልዕሊ ጣውላ ምግቢ ልበልዕሉ ምናምን ምሸሎ ወላ ኣብቲ ዕንበባ ልክዕ ልቲ ዕንበባ ልመሳሰል ካሜራታት እውን ኣሎ እዩ ኣብቲ ዕንበባ ኮፍ ኢሉ ንምንታይ ንሕና ክንሪኦ ኣይደለየት ካሜራ ንሕና ተይረአናዮ ንሳተን ጥራሕ ልከታተላና ወላ ልቲ ዕንበባ ልመስል ኣሎ እዩ ወላ ልኾነ መንደቕ ነገር ኣሎ እዩ ብድሕሪ መስትያት ክገብሩ ይኽእላየን ኣብ ብዙሕ ቦታታት ክገብሩ ይኽእላየን ማለት እዩ እሳተን ካሜራ ልገብራ ለኣና ብድሕረይ ሰራሕተኛ ኸመያ እምነታ ኸመዩ እምነተና ልኽርአና ታእያ ትሰርሕ ብድሕረይ ታእያ ትገብር ክላሰይ ልደቀይ ታእያ ትገብሮም ከምስታት ልበለ ነገር እየን እዚኣተን ክሪአና ልደልያ ልሰራሕተኛ ክቆፃፅራና ልደልያ ማለት እዩ ልክዕ ከምቲ ቀድመይ ድያ ብድሕረይከ ስለልብላየን ስለዚ ኣሕዋተይ ማዕረይ ዛ ልሰርሐልክን ቪድዮ ማዕረይ ዛ ቪድዮ እስካብ መጨረሻ ረኣያ ይኽን ማለት እዩ ከመይ ጌርክን ይኽን ካሜራ ኣሎ ዶ የለይ ክትፈልጣ ትኽእላ እስካብ መጨረሻ ዛ ቪድዮ ተኸታተልኣ ማለት እዩ ብሩኻተይ ብላይክ ከዓ ጀምሪኹም ተኸተላኒ መጀመርያ ኣሕዋተይ ማዕረይ ታይና ክንገብር ኔና ክነውርድ ኢና ኣፕሊኬሽን ማለት እዩ ኣፕሊኬሽን ካሜራ ኣሎ ዶ የለይ ኣብ ለለና የገዛ ልሪኢልና ኣፕሊኬሽን ኢና ክነውርድ ማለት እዩ መጀመርያ ላውዚ ፕሌይ ስቶሪ ወይ ከዓ ሱቅ ንብሎ لخونا نقرأت نوردو له تيك توك من فيسبوك نوردو له لازم لا بلاي ستور خنا أتينا مالتيو الحرية لا بلاي ستور مساعتنا سيرش بتحت سيرش تعطاني كل من تانك بتسأل كنزلال علي أزي يعني سيرش توقع مالتي بروخاتي عند حرية سيرش تايلنا نتحفنينا هودن كاميرا اللي بدينا هنتحف هودن كاميرا عند حتى أجميركا بعلو إيمتسيو بزحات ممارات يوم لينيو خمس ترى لخن مالتيو ودن كاميرا زانا مجمرة أيه تسكتني أخو دحريو تاينا خن ورجنينا زال على ودن كاميرا تور زيا تورد أيه مالتيو شعوزي أمس وردت تعينت ملكتي لرئينا أو كاميرا للو جزا تعينت ملكتي رئينا كفيتا خرئيه كنية مالتيو لك أوريد الله شعول أو أنا خرينا هو أبزي الله ودن كاميرا أبزي الله حواتي معري شعو تايك جبرية كخافتا يمو لازت خاميرات خدني إن مالتي ريخنا حواتي معري أوزينيو بزح ممارات زمز إلينيو أنا الدوليخا بدمتي قاليو كاميرا للو مخانس خمزي الخوانة ملكت لرئيك أبلع للو قالي إخان أي دمت إنيو مالتيو أزينيو زي كاميرا نقر لرئيك لو كاميرا خملو لس الخوانة ملكت يغمت ألكن الموبايل كن زيني أنا مجمرة خا مالتيو زال علني واي فاي نقر للا تغا نستخاب بدمتي كتسمعنا إيا مالتيو تحريو مدام قادك إساياني لافت خلاص وش تخاتي خلي كن كالافت تقابري كيدا كريك كان يخمي عينت ملكت كاملة مالتيو خفتو أيه تكير خنت خفتو أحواتي معري هذي أز خلاص ناتي إني أخو ذا كاميرا خانة عزاتقا مدام تدك سلا إيا للا جن لافتي مدام للا تو خاتي خلي دك إساس للا دمتلا سلازا سمع دمتلا يسمعيو جن كعب ملكت لا يرئيو مالتي كاميرا عند حرد أهالي تأيز خان دمت يسمعيو مالتي برخاتي قسنا والكل ناقر له مدام دك إساس للا إيا لابزا كاميرات قال لا تاخ وسدكني يدحري بخالي موبايلي جرا تعينت ملكتي خريك نرينا حيرنا نخيد مالتي هذا حواتي معري كم زياركن مسكفتكنو لافتي ابليكيشن مساعتخن زاكب بني السمايويت ازام
تقيح ينقسقس እዩ ካብኡ ከዓ እዚ ማእኸሉ እኒኦ ቁፅር ኣለዎ ማለት እዩ ምናልባት ይርአየክን እንዶ ይልኾን ብካልኦት ሞባይል ስለዝርአየክን ኣለኹ ማለት እዩ ብርኻተይ ድምፂ ለ የስምዕ እዩ ማለት እዩ ኣበይ ወገን ከም ዘላ እዛ ካሜራ ሲ ባዕሉ ይጥቁመክን እዩ ናቀረበክን ክትቀርበ ከለኽን ድምፂ የስምዕ እዩ ማለት እዩ እዛ መዳም ደቂሳ ስለዘላ እያ ምናልባት ድምፂ ከየስምዕ እሞ ከይትፈልጦ ኢለ እምበር ድምፂ ለየስምዕ